رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا تناما، فالخير وفير إن صرما، ينجي المأثوم من النار. رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى. سلام اميراتي، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ رمضانكم مبروك. جيت اليوم باش نشارك معكم وصفه انا في الحقيقة درتها قبل من رمضان، ولكن للاسف كان ال PC ديالي خاسر، هذاك علاش تل دابا عاد عملت المونتاج. اليوم غنشارك معكم طريقتي في تحضير سلو ولا السفوف، كل كيفاش كيقولوا، حنا كنقولوا له سلو، بطريقة سهلة وبسيطة. انا براسي انا انسانه مبتدئة في الطبخ، ما كنطيبش مزيان ولكن غنحاول نصاوب سلو بطريقتي وان شاء الله يعجبكم. بالنسبة للوز خديته déjà مقشر ومنقي، الدقيق كذلك خديته محمر، والجنجلان خديته منقي، هذاك علاش جاني ساهل ماهل. واصفح أنت الرابح وغدا تؤجر. اول حاجة غناخذ مقلة تكون غارقة شوية، وغنوضع فيها زيت المائدة، الزيت الرومية العادية، وغنوضع فيها الجنجلان اللي كيكون déjà منقي باش يتحمر. هاد الطريقة كتخلي الجنجلان يكون le goût ديالو حسن من انك دير الجنجلان مباشرة وتحمرو. طبعا انا طريقتي شوية قديمة، دابا كاين اللي كيدير هذاك الشيء كله في le four في الفران، انا كيعجبني نديرو بالطريقة العادية اللي انا عرفتها من اللي كنت صغيرة. نتحاور نختلف ولكن لا نتحامل، إنسانيتنا تدعونا أن نتواصل، إن لم يكن. من بعد ما كيتحمر الزنجلان ديالي كناخدو وكنطحنو كيولي بحال une pâte ولا عجينه. من بعد صافي كنحطو على جنب، ومن بعد كنستمر في يعني عمل ولا تحضير المكونات الأخرى. واغفر واعفو قدرك يعلو قلبك يصفو، سامح أنت الرابح، سامح وتعايش كي نرقى، كي نصبح مجتمعا أقوى، سامح كن يدا بالخير تمتد، وهدى بالحب يسعد كل ذات البين إصلاحا، يشيد كل جرح القلب. من بعد كناخد اللوز ديالي وكنوضعو في مقلاة. انا هنا خديت اللوز déjà مقشر ومنقي باش بلا ما نبقى نضيع فيه الوقت بصراحة، وكنزيد عليه الزيت تكون باردة، من الافضل تكون باردة باش من نحد الزيت وهو كيسخن، واللوز ديالنا كيطيب حتى من الداخل، ماشي على برا يكون محمر والداخل يبقى بحال هكداك رطب، ما كيكونش زوين. صافي كنخليه يتقلى جيدا حتى كيحصل على لون ذهبي. كي نرقى كي نصبح مجتمعا اقوى. وبنفس الطريقة كنطحنو كيولي ملين مزيان. ومن بعد كناخد حبه حلاوة والنافع وكنسخنهم شوية فوق المقلاة. ومن بعد ما كيتنقاو، اعتذر، من بعد ما كيتنقاو وكيتغسلوا طبعا، وصافي كنسخنهم غير شوية فوق المقلاة. ماشي حتى كيتحمروا، غير يعني غير شوية كيسخنوا شوية باش كيعطيو المذاق ديالهم، يعني كيولي فيهم الجهد. يحصل سامح واصفح أنت الرابح وغدا تؤجر. سامح أنت. من بعد كناخذ المسكه الحرة ديالي وكنحطها هي والنافع وحبه حلاوة وكنطحنهم مع بعضهم. كاين اللي كياخذ المسكه الحرة وكيزيدها على السكر glacé، ولكن انا هنا ارتئيت انني خلطهم مع بعضهم، جاتني اسهل. كي نرقى كي نصبح مجتمعا اقوى. وهنا جمعت جميع المكونات ديالي. كيف ما لاحظتوا عملت فقط كيلو ديال الطحين، لانه بصراحة ما كيعجبنيش سلو يكون يعني الطيبة ديال الطحين طاغية فيه. كيعجبني الزنجلان واللوز يكون الطيبة ديالهم شوية غالبه، هذاك علاش عملته هكا. وزدت رابعه ديال اللوز ورابعه ديال الزنجلان حتى هما حمرتهم وغنخليهم صحاح هادو، زائد هذاك الكيلو ونص في كيلو ونص. صافي هادشي اللي غنزيد. وتما كما كتشوفوا عندي الزبدة زدت عليها واحد القبيصه د الملحة والكوزه وجميع المكونات اللي كتبتهم في البداية هما اللي حطاهم هنا. سامح أنت الرابح. اول حاجة غنخلط المكونات اليابسة، غنخلط اللوز مع الطحين مع الزنجلان، يعني جميع المكونات مع النافع وحبه حلاوة. وعاد من بعد غنزيد عليهم المكونات اللي ماشي يابسة وغنزيد عليهم الزبدة وغنبقى ندلك مزيان. سلو خاصو يدليك باش المكونات كتدخل في بعضها. انا هنا بقيت كندلك فيه بزاف، ولكن باش ما نطولش عليكم في la vidéo قطعت وعاودت رجعت. يشيد كل جرح القلب بلسم، وانشر الخيرات باسم، اطلق العفو ودعه يتكلم. سامح أنت الرابح، سامح واصفح واغفر واعفو، قدرك يعلو قلبك يصفو. سامح أنت الرابح، سامح وتعايش كي نرقى، كي نصبح مجتمعا أقوى. سامح. مسكين قلبك لا يقوى لا يتحمل أن يبقى في ضيق خصام لا لن يقدر. فطرتك تنادي بصفاء مهما يحصل، سامح واصفح أنت الرابح وغدا تؤجر. سامح أنت الرابح، سامح واصفح واغفر واعفو، قدرك يعلو قلبك يصفو. سامح أنت الرابح. Voilà البنات، هذا هي le résultat ديال سلو ديالي، كنتمنى انه يعجبكم. بالنسبة للمكونات كيف ما قلت لكم انا ما نقيت ما تعذبت ما والو، خديت كل شيء تقريبا حاضر، فقط انني قليت الحاجات وانني طحنتهم. صافي هادشي اللي عملت، donc جاني ساهل بزاف. كنتمنى انه البنات اللي ساكنين هنا معنا هنا في كندا يعملوا la même chose، لانه كل شيء كيتباع هنا موجود ورخيص، يعني الثمن ديالو مناسب. و voilà، رمضانكم مبروك وشكرا للمشاهدة، وما تنسوش تدعموني ب like. السلام عليكم. إنسانيتنا تدعونا أن نتواصل. إن لم يكن الأمر وفاقا فلتتقبل. سامح واصفح.